السلام عليكم البنات، خوتي خواتاتي، حباب ديالي والاصدقاء اللي دخلوا عندي جداد والقدام، كلكم تنشكركم كاملين. اليوم البنات جيت نشارك معكم طاجين عادي غير بالخضره وشوية ديال الدجاج، جيت نشاركو معكم. نتمنى يعجبكم من الاعجاب ديالكم. بقاو معايا البنات، نبداو على بركة الله. عندنا بصله نشلضوها، بسم الله. نشلضو البصله ديالنا على هذا الشكل هكا، نتوما عارفين البنات انا كندير داكشي اقتصادي، داكشي اللي عندي هو اللي كنوجدو معاكم. اي حاجة كنديرها كنبغي نشاركها معاكم، نتمنى تعجبكم. صافي نشلضو البصله ديالنا على هذا الشكل بحال هكايا. بسم الله. صافي نعطروها، نديرو شوية الملح، قياس ديال الملح اللي يكفي لينا الطاجين ديالنا. نديرو شوية الخرقوم ديال العرق، معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الابزار. الابزار ما تنبغيش نكثر انايا، بغيت ندير غير قياس. حيت شوية المعدنوس طحون، شوية ديال الدجاج. صافي نشرملو كلشي هادشي على هاد الشكل هكا. نشرملو هاد الدجاج ديالنا. صافي ندير البصله بحال هكا من التحت باش ما كيلصقش لينا الطاجين ديالنا. نديرو الدجاج على هاد الشكل بحال هكا. صافي نديرو شوية ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت، نتوما عارفين. وعاد مني صافي ملي كديري ديك المعيقات ديال الزيت وتا ملي كيطيب عاوتاني كتنسميه بشوية ديال الزيت البلدية. صافي نردو يطيب. هانتوما البنات ملي كيتقلى شوية، تقلى لنا البصله ديالنا. صافي كندير واحد كويس د الماء، قويش الماء حيت الطاجين راه ناقصين عليه كيطيب مهيل. نتمنى البنات يكون الفيديوهات ديالي خفاف ظراف على قلبكم، نتمنى يعجبوكم. بقاو معايا في ملي نبغي ندير الخضرة. ايوا البنات انا كنقي معكم البطاطا، نتوما عارفين تنقيو البطاطا، غير بغيت ندردش معكم شوية ونهضر معكم شوية، ونشكر كاع اللي دخل عندي القناة، القديم واللي جديد، اصدقاء كاملين، مصريين، جزائريين، فرنسيين، نشكرهم كاملين كلهم اللي دخلنا عندي. نتمنى البنات يكونوا هاد الفيديوهات ديالي خفافين ظرافين على قلبكم، واللي ما مشتركش عندنا يشترك في القناة، واللي عجباتو يشترك، واللي مشترك تنشكرو بزاف على التتبعات ديالكم وعلى التعاليق الزوينة اللي تتزيد تشجعني باش نكمل. التعاليق ديالكم البنات راه هما اللي كيشجعوني، الله العظيم هما اللي كيشجعوني باش نزيد نكمل. حتى تنقول صافي بركة، تنقول علاش ما نزيدش نكمل معاهم، نزيد نكمل. ايوا البنات هانتوما تقطعوا البطاطا ديالكم. يلا ما نطولش عليكم. بقاو معايا ملي نبغي نديرها في الطاجين. ها نتوما البنات ملي كنقيوها كنقطعوها على هاد الشكل دوائر باش كتجينا في الطاجين، تنقادوها في الطاجين وكنحطوها في الطاجين. هانتوما على هاد الشكل. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، غير بخضيره وشوية ديال الدجاج درتو. نتمنى يعجبكم العشيوه ديالي انا وليداتي، راه شاركتها معاكم. هانتوما معنا وبقاو معايا كملوا معايا الفيديو. هانتوما البنات ملي تيتقلى الدجاج ديالنا تيدخل الطياب شوية صافي، كتدبال البصله ديالنا صافي، كنستفوا البطاطا. بسم الله، كنستفوا البطاطا ديالنا. نتمنى البنات تشجعوني ب les likes ديالكم، هما اللي تيشجعونا ويزيدوا بينا القدام. صافي تستفوا البطاطا ديالكم كاملة، تعمروا الطاجين. ها نتوما بقاو معايا. ها نتوما البنات ملي كتستفوا البطاطا ديالكم كاملة، عندي واحد شوية ديال الجلبانه ها هي صافي، غنحطها هنايا الوسط. دابا راه وقت جلبانه هادي نستمتعوا بها وناكلوها. الحمد لله على هاد النعمة اللي كيعطينا الله سبحانه وتعالى، حمدنا ربي وشكرناه. وهانتوما صافي ملي غيطيب غنسمو بواحد شوية الزيت البلدية. نتمنى يعجبكم من الاعجاب ديالكم. يلا بقاو معايا البنات نكمل معاكم الشكل النهائي ان شاء الله. هانتوما البنات ديروا شوية الحامض، الحامض تا هو راه تيعطي واحد اللذة، شوية ديال الحامض ضروري في الطاجين الحامض. هانتوما البنات ملي كيطيب الطاجين ديالنا كنسمو بواحد 2 معالق ديال الزيت البلدية، كيزيدوه واحد المذاق اللذة. نتمنى يعجبكم الطاجين. يلا نتلاقاو في الشكل النهائي. البنات هذا هو الشكل النهائي ديالو، كتيجي عادي ولذيذ وزوين. المهم خضيره وشوية ديال الدجاج بنادم يتعشى بها. الخبيز ديالنا ها هوايا، الخبيز راه هو يلا عجنتو طيبتو. المهم هذه هي العشيوه ديالنا، شاركتها معكم انا وليداتي. نتمنى تجربوها تردوا علينا commentaire ديالكم الزوينين. يلا تهلاو في راسكم والسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.